السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبابي في الله. إن شاء الله هنتكلم النهاردة عن الغسالة توشيبا الفوق اوتوماتيك 8 كيلو. ازاي نعمل لها التيست مود او الاختبار او اعادة ضبط مصنع. عندنا 3 طرق لاعادة ضبط، في اختبار اول واختبار تاني واختبار تالت مع بعض. بالفيديو كده ان شاء الله اوريكم ال3 اختبارات ازاي. طبعا زي ما قلنا قبل كده كتير من اخواننا شرحوها ونزلوا عنها فيديوهات وكده، لكن كل واحد وليه اسلوبه وليه طريقته ازاي يقدر يوصلها لاخواننا. ان شاء الله مع بعض كده ان شاء الله في الفيديو ده هنشرح طريقة التيست مود. عندنا ده الموديل يا جماعة ال 8 كيلو اللي احنا بنتكلم عليه اهو، تمام. ودي لوحة المفاتيح بتاعتنا. طبعا احنا عارفين المفاتيح ديت ووظائفها ايه. اول اختبار عندنا زي ما قلنا في 3. اول اختبار عندنا بنضغط على بريز وسيلكت ومعاها الباور اللي هو الاون، ال3 دول مع بعض، تمام. بريز مع السيلكت مع الاون، ونضغط بعد كده على ستارت. بنلاقي المروحة بتلف عكس عقارب الساعة. المروحة هتلف معانا عكس عقارب الساعة لما نضغط على دول، تمام. نضغط على ستارت تلف على عكس عقارب. لو ضغطنا على ستارت تاني مرة تانية تلف مع عقارب الساعة، يعني مرة عكس عقارب الساعة ومرة مع عقارب الساعة اللي هي يمين وشمال. وبعد كده بنضغط على ستارت تشغل لنا السولونايد او الصمام اللي هو صمام دخول المية. نضغط على ستارت تاني اهي زي ما احنا شايفين اهو، ده التيست بتلف عكس عقارب الساعة اهي. كده ضغطنا ستارت تاني لفت مع عقارب الساعة. نضغط ستارت تاني الصمام شغال معانا اهو اللي هو السولونايد. وبعدين نضغط ستارت تالت نلاقي صوت الطرمبة، طبعا بيفتح الشداد معايا. ونضغط ستارت تاني الطرمبة تشتغل معايا، طرمبة الطرد بتاع المية. كده يبقى الاختبار الاول. نيجي للاختبار التاني. بنضغط سيلكت. نيجي للاختبار الثاني يا جماعه. الاختبار الثاني بنضغط على سيلكت كورس مع سيلكت مع اون اللي هو الباور. اون كورس سيلكت مع باور، ال3 مع بعض في وقت واحد. وبعد كده بنضغط على بريزد. نضغط على البريسيت ده بنضغط عليه بنلاقي فيه اضاءة للليدات، بعض الليدات مش كل الليدات، تمام. اضاءة لبعض الليدات. لما بنضغط على بريزيت يبقى سيلكت كورس اون دول مع بعض. وبعد كده بنضغط على بريسيت، تمام اهي. ضغطنا عليها بعض الليدات اضاءت. لما نضغط على بريزيت بقية الليدات بتضيء اهو، اللي كانوا سارجين او اضاءة بيطفوا، وبيضغط بينور الليدات التانية. نضغط تاني على بريزيت، تمام. كل الليدات بتضيء زي ما قلنا. ده الاختبار التاني. يبقى كده انا عندي المفاتيح او لوحة المفاتيح كلها شغالة سليمة مفيش فيها مشاكل. يبقى الكورس سيلكت والاون ونضغط على بريزيت. نيجي للاختبار الثالث. بنضغط على سيلكت وكورس واون مع بعض، وبعدين نضغط على ستارت. سيلكت كورس اون، وبعدين نضغط على ستارت بدل البريز. حلو الكلام. كده دخلت في الدوران السريع، كده بتعطيني اقوى واسرع دوران للحلة اللي هو في العصر، تمام. نضغط تاني على ستارت يفتح معانا الشداد. نضغط تاني على ستارت الطرمبة تشتغل معانا، تمام يا جماعة.